انا رجال ما عندي بحياتي، انا صاحبة طفل، لازم اخلي ابني احسن للعالم. والحمد لله هو اجى لهاي ابوي مشتري لي ذهب، حتى بلبوله علق له ذهب من طهره. كان يلبس احسن الحفاضات واحلى الحليب. ابنه ابوي ترى يصح له ابني بابا. ابنه حاسبه، ترى مو اللي يخلفون. امي ماما وابويا بابا، هاني ترى كنت جيهان، ترى هسه صرت ماما. قد البلبول بي مثقالين. فتح عينيه خاف يبول ويطيح. ايه وافلك. هاي بالنتري تخطب لك وحده وهلا يظلون يكذبون عليك. كله بتنا تلبس ذهب، وبتنا هيجي، وبتنا هيجي. الله فلك. حفاظة كلها الأصلية. هي حفاظة كلها ب4000، أكبر حفاظة ب4000. هيك وفلك. تعرف مع كبر بلبول هنا الفلك هذا. هسه ضيق محيصر.